خلال الحرب العالمية الثانية، تتدافع العديد من الدول لتصميم مجموعة متنوعة من الأسلحة من أجل الحصول على أداء أفضل في ساحة المعركة. وفي عصر الاستبدال السريع للأسلحة هذا، من بين العديد من الأسلحة، تعتبر الأسلحة النارية هي الأسلحة الشخصية والأكثر استخداماً. تم تصميم عدد لا يحصى من البنادق الممتازة خلال الحرب العالمية الثانية. وهناك بندقية نصف آلية تعرف بأنها أفضل بندقية أداءً. هذه البندقية هي بندقية M1 كارد نصف الآلية ذات أعلى إنتاج في الولايات المتحدة في الحرب العالمية الثانية. تعرف أيضاً باسم بندقية M1 كرانت شبه الأوتوماتيكية. تم تصميمه من قبل مصمم الأسلحة النارية المدني الكندي الأمريكي جون كانتروس جارلاند. قبل M1. العمود الفقري المطلق للبندقية العسكرية الأمريكية هو بندقية سبرينغفيلد M1903. هذه بندقية صلبة ودقيقة وموثوقة للغاية. خدم في الجيش الأمريكي لأكثر من 30 عاماً. حمل الجنود الأمريكيون M1903 في ساحة معركة الحرب العالمية الأولى. كما يستخدم الجيش الأمريكي بندقية M1903 في العمليات العسكرية في أمريكا اللاتينية. لكن الجيش الأمريكي كان يأمل دائماً في أن يكون قادراً على تجهيز الأسلحة الفردية بقوة نيران أكثر قوة. مثل معظم البنادق في ذلك الوقت، كانت M1903 بندقية تعمل بمسامير. كان الجنود يريدون بندقية يمكنها إخراج علبة خرطوشة تلقائياً بعد إطلاقها لدفع الجولة التالية إلى الغرفة. هذا يمكن أن يزيد بشكل كبير من معدل إطلاق النار، وذلك لزيادة الكفاءة القتالية في ساحة المعركة. لتحقيق شبه التلقائي، الطريقة الأكثر فعالية هي استخدام التهوية التلقائية. يتوسع الغاز الناتج عن احتراق البارود في علبة الخرطوشة ويدفع البرغي للخلف، ثم رمي القذيفة. عندما يفقد غاز البارود الطاقة الحركية، يدفع زنبرك الارتداد البرغي للأمام مرة أخرى. بالمناسبة، ادفع الرصاصة التالية للخارج. في هذا الوقت، يحتاج مطلق النار فقط إلى سحب الزناد مرة أخرى لإكمال الإطلاق مرة أخرى. لكن إكمال هذه السلسلة من العمليات ليس سهلاً بأي حال من الأحوال. على الرغم من أن بعض المخترعين المدنيين في الداخل والخارج في ذلك الوقت قد صمموا وصنعوا بعض الأسلحة الخفيفة شبه الآلية وطرحها في السوق المدنية، لكن أداء هذه المنتجات بعيد عن أن يكون كافياً لتجهيز القوات. يجب أن تكون البندقية القياسية للجندي الفعال قاتلة من مسافات طويلة. في الوقت نفسه، يجب ألا يكون الوزن كبيراً جداً حتى يتمكن المشاة من حملها على ظهورهم. تكون صلبة بما فيه الكفاية. يستطيع تحمل تأثير ارتفاع معدل إطلاق النار وتعذيب البيئات القاسية. الاحتياجات الوفيرة للجيش الأمريكي قدم الكثير من الناس العمل إلى الجيش للاختبار. يعمل أيضاً موظفون من قسم الذخائر بالجيش الأمريكي على أعمال التصميم والتطوير المتقدمة. على الرغم من أن الأمر استغرق الكثير من المال والطاقة، لكن الجيش لم يشهد قط أسلحة نارية مرضية. تبدو الوظيفة سهلة، في الواقع معقدة للغاية. قبل اندلاع الحرب العالمية الثانية، لم يقم أي بلد حتى الآن بتطوير بندقية قياسية نصف آلية. يواصل الجيش الأمريكي المحاولة ويستمر في استخدام حق النقد الفيتو. أصبح هذا طبيعياً لبعض الوقت في ذلك الوقت. في النهاية تم حل هذه المعضلة بواسطة المصمم جون جارلاند. في عام 1920 بدأ المصمم كورلند في تصميم بنادق نصف آلية في سبرينغفيلد أورمري. بعد الانتهاء من التصميم الأولي، استغرق الأمر وقتاً طويلاً لتصميم التفاصيل. في عام 1929 تم إرسال عينة البندقية إلى أبردين بروفن كران لاختبار الجيش الأمريكي الجديد لاختيار البندقية. عن طريق اختبار المقارنة، تم اختيار البندقية ذاتية التحميل التي صممها كارند في عام 1932. خلال هذا الوقت، تطلب لجنة الذخائر الأمريكية أن يكون عيار 7 ملم مؤهلاً للانتخاب. اضطر كورلند إلى تغيير عيار البندقية إلى 7 ملم، لكن جارلاند الداهية يواصل سراً تطوير بندقية عيار 7.62 ملم. رفض الجيش البندقية من عيار 7 ملم بعد انتخابها. يجب أن تكون جميع البنادق من عيار 7.62 ملم للمشاركة في الانتخابات. من الملائم للجيش استخدام الرصاص من نفس المواصفات مثل M1903 في المستقبل.
وقد أكمل كورلند بالفعل تصميم عيار 7.62 ملم، لذلك فهو يتمتع بميزة تنافسية فورية حتى لا يتمكن الخصم من اللحاق بالركب. بعد مزيد من التحسين، تم تأكيد النموذج رسمياً في عام 1936. بدأ الإنتاج عام 1937. أصبحت رسمياً المعدات القياسية للجيش الأمريكي لتحل محل بندقية M1-903 سبرينغفيلد الجيش الأمريكي في ذلك الوقت. وهنا تبدأ أسطورة بندقية M1 كارن. M1 نظراً لجودتها القوية شارك في جميع المعارك المتعلقة بالجيش الأمريكي تقريباً باعتباره العمود الفقري، جنباً إلى جنب مع مدفع رشاش تومسون M4 دبابة شيرمان وMB ويلس جيب وسبام. أصبح الشعار الكلاسيكي للجيش الأمريكي خلال الحرب العالمية الثانية. إنها أيضاً معدات أمريكية مرحب بها من قبل الدول الحليفة في قانون الإعارة والتأجير. في الحرب الكورية، استولى المتطوعون أيضاً على الكثير من بنادق كارن. تحظى مزاياها المختلفة بشعبية كبيرة بين الضباط والجنود المتطوعين. يعرف باسم الثمانية الكبار أو البنادق السريعة الثمانية. تستخدم بندقية M1 نصف الآلية M1-906 سبرينغفيلد من 0.30 إلى 6 رصاصة بندقية 7.62 نجمة 63 ملم. يستخدم الترباس مسمار قفل دوار يعمل بالغاز. توجد 8 جولات من المجلات و20 جولة من المجلات، معظمها عبارة عن مجلات ذات 8 جولات. في وقت لاحق تم تحسين وتحديث دول مختلفة، وظهر عدد صغير جدا من المجلات ذات 20 جولة. جسم بندقية M1 بطول 1.1 متر. طول البرميل 610 ملم. سرعة كمامة لإطلاق النار 865 متر في الثانية. وزن البندقية فارغة 4.37 كيلوغراما. المدى الفعال يصل إلى 730 متر. بلغ الإنتاج الحالي 5.5 مليون. عندما بدأ الإنتاج الضخم في سبتمبر 1937، يمكن لسبرينغفيلد أورمري صنع 10 M1 فقط في اليوم. بعد عامين نضجت تكنولوجيا التصنيع تدريجياً. تقدم التكنولوجيا الصناعية تدريجياً. ارتفع الناتج اليومي إلى 100. بعد ذلك بعامين، في عام 1941 وصل الإنتاج اليومي إلى 600 قطعة في اليوم. مع التوسع المتسارع للجيش الأمريكي والمطالب الكبيرة التي أحدثتها الحرب، تبدأ حكومة الولايات المتحدة في تقديم طلب مع وينشستر أومز لكي تنضم الشركة أيضاً إلى تصنيع M1. خلال الحرب تم إنتاج أكثر من 500,000. بلغ الحد الأقصى للإنتاج اليومي من فيبلنفيلد أورسن 4,000. في نهاية الحرب، حققت الشركتان معاً ما يقرب من 4 ملايين M1s. بسبب التوسع التدريجي في حجم الإنتاج، انخفضت أيضاً تكلفة التصنيع لM1 بشكل كبير. في البداية، كانت تكلفة M1 تزيد عن $200. بحلول عام 1945 بلغت تكلفة كل M1 $26. مع ازدياد تفضيل الجيش الأمريكي مع M1، كثير من الجنود يحبون هذا السلاح الموثوق به. عندما انتهت الحرب، قال أحد الجنود الأكثر أوسمة: أنا أؤمن بقوة القنبلة، ضراوة المدفع ودقة جارا. قال جنود آخرون: العديد من الأسلحة الألمانية أفضل من أسلحتنا، لكن أعتقد أن لدينا شيئين أفضل من الألمان. هذه هي بندقية كارند والروح القتالية للجنود الأمريكيين. وعلق الجنرال الأمريكي الشهير جورج بيئة أيضا على ذلك: أروع سلاح تم صنعه على الإطلاق. قامت العديد من الدول في العالم بنسخ بندقية M1، ولكن لم يتغير شيء يذكر. تعتبر بندقية M1 كارند شبه الأوتوماتيكية اختراعا رئيسيا في تاريخ الأسلحة. يأتي نجاحها من العمل الجاد والتجريب المستمر، وفي كلتا الحالتين فإن جون جارلاند مثالي. هذا كل شيء عن مقدمة البندقية نصف الأوتوماتيكية M1 كارند. نرحب بالأصدقاء الذين لديهم أفكار للمناقشة وترك رسالة في منطقة التعليق. نراكم في المرة القادمة. مد.